بزاف ديال الحوانات اخوتي ديال الذهب، الحوانات ديال المواكن، الحوانات ديال القفات. شوف الاخوان حتى بالنسبة للفروتريات اللي كيبيعوا الخضره، حتى هما خرجوا الخضرة ديالهم، خرجوها كامله، خرجوها للزنقه باش الناس ديال الخضره. يعني راه ما بقى ما يتنكل في هذا البوبلو هذا، راه ما بقى ما يتنكل. المهم اخوتي كما كتشوفوا هذه هي ميركادونا كاملة غرقات، كلشي مشى، الناس دخلت لهنايا دات كلشي فابور، يعني كلشي تخسر، كلشي تهرس خوتي، واحد الخسارة كبيره. دابا كنتواجدوا في ميركادونا، السوبر ميركادو الشهير هنا في اسبانيا. هذه راه ميركادونا الاخوان، شوفوا ميركادونا كيفاش ولات. واو، هذا الشيء والله العظيم اخوتي كيضر في القلب. كما كتشوفوا اخوتي بزاف ديال السلعة والماكله، alimentation كامل مغيسن مسيبن، وبزاف ديال الناس اخوتي دخلوا داو داك الشيء اللي صالح. الناس اخوتي ما بقاو كيجبروا ما ياكلوا، دخلوا الميركادونا بقاو كيهزوا اللي كيلقاوها كيهزوها. وكاينه بزاف ديال ولاد الحرام اللي استغلوا الفرصه، بزاف ديال الحوانت اخوتي ديال الذهب، الحوانت ديال المواكن، الحوانت ديال القفات، كلشي تفرع اخوتي. وكاينه ولاد الحرام اللي استغلوا الفرصة وكيدخلوا يسرقوا، فهمتي؟ بحال دخلوا تسرق الماكلة هي شي حاجة محتاج بها، تسرق les couches، تسرق الماء، تسرق الحليب، ماشي مشكل. واصلا هذاك الحوانت كاملين اللي فيهم الماكلة خلاو الناس يدخلوا، خلاو الناس يدخلوا. كيف ما شفتوا ميركادونا، ميركادونا خوتي كامله، يعني كاملة خوتي ما بقى فيها والو، الحوانت كاملين سدوا عليه. دابا الناس كيجيو لهنايا كيجيبوا الماكله، اللي كيجيب الحليب، اللي كيجيب les couches، اللي كيجيب اي حاجه. هاد الناس اخوتي راه ما عندهم كيفاش يديروا يخرجوا من هاد البلاصه. كما كتشوفوا خوتي هاد ال supermarché ما تفرعش، ولكن فرعوه الناس ودخلوا سرقوا الماكلة كامله. المهم داو الماكلة كامله، ولكن ولاو سدوه. الناس كيدخلوا يديو شي حاجة اخرى ما عندهاش شي علاقة بالماكله، كيدخلوا يخربوا، كيدخلوا يهرسوا. المهم اخوتي هنا كاينه واحد punto فين كاينه الناس كتجيب الحوايج، اللي بغى يجي يدير الحوايج، اللي بغى يجي يدير الماكلة. كما كتشوفوا اخوتي الماكلة سخونه، الناس كيطيبوا في الديور ديالهم من بلايص اخرين وكيجيو لهنايا. الناس كيطيبوا في ال restaurantes وكيجيو لنا اخوتي. كما كتشوفوا الناس كتفرق الماكلة. الصراحة اخوتي حتى انا فيا الجوع، ما كرهتش ناكل، ولكن عن صبر. يعني كاينه بزاف ديال الناس اللي محتاجين هذه الماكلة، وكاينه بزاف ديال الناس اللي محتاجين اكثر مني، حيت انا دابا اخوتي ملي غنسالي غنمشي بحالي نهز الطوموبيل ديالي وغنمشي بلاصة واحدة اخرى. سيمو بالله خوتي حتى فيا الجوع بصح، وما قادرش اخوتي والله العظيم ما قادر نخشي يدي معاهم وناكل معاهم والله العظيم. سي ولا هزيت الماء وداك الشيء، ولكن واخا هكاك انا جايب معايا الماء. المهم الاخوان كما كتشوفوا الناس كيجيبوا الحوايج، اللي ما عندوش الحوايج، اللي محتاج، وهذاك الشيء كلشي ديال الله. لا اله الا الله. لا اله الا الله. فانا خويا هانيه بخير. بخير. كتعاون انت نتايا؟ وتنعاونوا كل شيء والعائلة وكل شيء هي حاصلين. انت حصلتي معاهم؟ وضروري حصلنا معاهم. باقا الناس كيخرجوا الاثاث من الديور ديالهم، باقا الناس كيخرجوا الذكريات ديالهم كيسيبوهم الزبل، كيشوفوا داك الشيء اللي عاشوا معاه سنين كلشي مشى الزبل في رمشه عين. شوفوا خوتي الديور ديال الناس كيفاش دايرين، شوف شوف الديور ديال الناس ولاو مخربين. شوف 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 فوف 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 فوف. بوف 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 بوف. الطوموبيلات اخوتي غارقين في الغيس، الطوموبيلات فوق بعضياتهم بحال اللي تقول انت الطوموبيلات ديال الخواكيتي، الطوموبيلات ديال اللعب، بحال الطوموبيلات ديال الفرشي. شوف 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 واحد الكارثة اللي ما نقولكمش اخوتي. تقريبا اخوتي كاينه بزاف ديال الديور كيتواجدوا في الطابق لتحت، منهم الارض، يعني كلشي غرق، يعني الناس ما بقى عندها والو. الناس اللي كتسكن لتحت كاملين بقاو عندهم 4 الحيوط فقط، ما بقى عندهم والو، ما قدروا يريسكاتارو حتى شي حاجة، ما قدروا يصلبروا حتى شي حاجة، يعني كلشي مشى للزبل، كلشي تسيب. راه كاينه شي pueblos وكاينه شي بلايص اخوتي باقي ما دخلوا لمشي، كاينه شي بلايص اخوتي ما بقاتش عندهم كيفاش دير الدخول، القنطرات طاحوا، الطريق تقطعت، الطوموبيلات في الطريق، ال train اخوتي حتى هو مقطوع، كاينه الطوموبيلات في السكة ديال ال train، الطوموبيلات مسيبين في السكة ال train، ما كاين لا train لا transport لا حتى شي حاجة، لا حوايج محلولين. الله يعاونهم مساكن والسلام. Amor, no he trobat la casa on me digueu que de fer l'assistència. Joder. Pau. Pau, Pau no está los zapatos. Sí, pero está ya. شوفوا اخوان واحد المراة اللي كبيرة في السن كما كتشوفوا خوتي من السطح ديالها مدليه واحد الصاك، والناس كيديروا لها الماكلة تما وكتطلعها، يعني ما عندها فين تخرج وما قادراش تخرج. شوفوا خوتي هي كدلي، شوف شوف هي كدلي الصاك ديالها. شوف الاخوان، شوف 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 الديور التحتانيين كيفاش ولاو. شوف. Sí. Súbete lo que si no, no vas a poder. Espera, espera. كما شفتوا خوتي، بزاف ديال الناس من السطوحه كيدليو واحد ال sac بالحبل، والناس اللي كدوز من هنايا كتخشي لهم الماكلة وكيطلعوها. يعني الناس اللي كتسكن الفوق ما عندها كيفاش دير تخرج، ما عندهم فين يمشيو، ما عندهم كيفاش يديروا يشريو الماكله. الدنيا مقطوعة كيف ما كتشوفوا. شوف اخوتي الدنيا كيفاش دايره، شوف شوف اخوتي الدنيا كيفاش دايره، شوف شوف شوف، ما عندهم فين يمشيو. يعني اخوتي الناس اللي كبار في السن ما عندهم كيفاش يديروا يخرجوا. ها وكما كتشوفوا اخوتي معايا بزاف ديال الناس جالسين مورايا كياكلوا، كيتسراحوا. الناس اللي كيجيو كيعاونوا، كما كتعرفوا اخوتي، راه من 5 الصباح هما خدامين. من بعد ما يتسراحوا ياكلوا، عيبداو à l'attaque، عيبداو في الخدمة ديالهم. وتحية للناس اللي كتجي كتعاون. شوفوا خوتي هذا الامر الله شنو دار في هذه المدينه. شوفوا خوتي السيارات بحال اللعاب، السيارات شي فوق شي، كلشي مشى للزبل. هاد السيارات اخوتي كاملين كلشي عايش للتطرا، وحتى شي حاجة ما تبقى خدامه. شوف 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 شوف، هذه 3 ايام اخوتي هذا الشيء كامل الماء كان واصل حتى للعنق، الماء كان واصل حتى لهنايا تقريبا متر ونص ديال الماء، وحتى شي واحد ما قدر يصلبر شي سيارة ديالو. كاين شي مدن غير قرابين، غير 10 كيلومتر، 5 كيلومتر، ما وقع لهم والو، اقسم بالله ما وقع لهم والو، ما وقع لهم لا فيضان لا حتى شي حاجة. وهاد البلاصة اللي كتواجد فيها انا دابا هي اللي تقصحت بصح اخوتي، وكاينه شي بلايص في الجبل، وكاينه شي بلايص قراب للبحر، كاينه شي بلايص اخوتي قراب لهاد البلايص اللي وقع فيهم كارثة وما وقع لهم والو، حتى قطرة ديال الشتا ما طاحت عندهم. سبحان الله. كما كتشوفوا اخوتي الناس كتخرج السلعة ديالها، كتخرج ال pièces ديالها، كتخرج بيكاراس ديالها. وكاينه شي ناس كما قلت لكم اخوتي كيستغلوا الفرصه، كيجيو بالليل وكيسرقوا هذا الشيء. ولكن الا مشيتي حصلتي اخوتي راه مشيتي فيها، يعني ما يمكنش تسرق هاد الناس هما كيعيشوا هاد الازمة. راه حتى شي علاقة خوتي، داكشي اللي كيبان في التلفازه حتى شي علاقة مع المباشر. يعني اخوتي الناس كتعاني بصح، الناس اخوتي جالسة قدام الدور ديالها وحاطه يدها في راسها وما جبراتش شنو عاد دير، والناس مبلوكين مبلوكين ما جبرا ما يديروا. ولهذا اخوتي اللي محتاج لشي مساعدة كندوزو عليه، كنقولوا السلام عليكم، hola، necesitas ayuda، خصك نعاونك، كيقول لي مرحبا، كندخل معاه للدار، كندوز معاه، نقل معاه، نشطب معاه، نخرج معاه الغيس. ولكن بزاف اخوتي هادشي بزاف، والله العظيم الا بزاف. شوف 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 لا كارثة، شوف والله العظيم الا خوتي تسونامي هذا. واو، الطريق مقطوعة اخوتي هنايا. هادشي اللي كنشوف انايا راه خصهم اخوتي واحد عام ولا عام ونص ولا عامين عاد باش يساليو وباش يليمبيرو هاد المصيبة وهاد الكارثة اللي وقعت هنايا. هادشي اللي كنشوف اخوتي راه ماشي ساهل، حتى شي طوموبيله ما تعتقش. كما كتشوفوا رجال الامن ودوك الرجال ديال ال bomberos هما خدامين، كلشي خدام. راه بزاف اخوتي والله العظيم بزاف. كيف ما كتشوفوا اخوتي، الناس كيدفعوا الحديدة مع بعضياتهم، كيحاولوا يخويو الطريق، كيحاولوا يديروا شوية ديال espacio باش يخليو الناس فين تخدم. الحديد اخوتي بقاو كيدفعوا كيعرموا. شوف الاخوان الحديد كيفاش معرم هنا. شوف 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 شوف، الحملة جمعت الحديد كامل اخوتي وعرمته هنايا. كيف ما كتشوفوا اخوتي الغياسه، والناس باقا كتقلب على الناس، وكاينه بزاف ديال الناس باقا متلفين، باقي ما عرفناهمش فين هما. مع الاسف اخوتي غيكونوا بزاف ديال الناس اللي ميتين ومخشيين تحت الغايس ومغطين بالطوموبيلات، غيكونوا الناس الشراف اخوتي حتى همايا. يعني اخوتي هادشي اللي وقع، الناس ما عطاتهاش شي وقت كيفاش دير تطلع ديورها وكيفاش دير تخبع. يعني 5 دقائق طاحت الشتا، تسونامي، الناس ما دركتش حتى تدخل ديورها.